كي السلام ونبدا طول. فما برشا عملوا فيديوهات على الحكاية هذيا، فما برشا كلام تقال، مانيش باش نعاودوا باش نحكيو sérieux. ال système تاع القراية في تونس يعتمد على استيعاب المعلومة ومش فاهمه، يعني انت كيفاه تحفظ ولا ما تحفظش، كان تحفظ معناها ذكي، كان ما تحفظش معناها راك بهيم. كل عام تقرا اقل حاجة 12 matières، في كل matière تعدي في 3 devoir ات، معناها في ال semestre تخرج ب 36 devoir، في العام تخرج ب 70 devoir، بعد تجيب في الباك 10 ونقولوا علاش المستوى طايح، مش على خاطر اول مرة التلميذ يعدي devoir، اما على خاطر مسلسل بحاجة كان تخرج عليها تو يضيع. في تونس ما عندناش mentalité تاع ثقف روحك، مش كل شيء لازم تقراه، تنجم تبحث وحدك وتلوج وتلقى بمستواك، وتنجم زاد ما تبحثش وتبقى بهيم وجاهل. في البلدان اللي تحترم روحها، العبد كي يجي يعمل interview نتاع خدمة يسالوه على ثقافته العامة، يسالوه على المعلومات نتاعو الشخصية، الخبرات موجودة بطبيعة ما عندهمش الخان نتاعنا. توا اجي نحسبوها بالوقت باش نفسر لكم علاش في ال collège ولا المدرسة ولا ال lycée ولا اللي هو قاعد يضيع لنا في وقت. في النهار فما 24 ساعة، 8 سوايع لازمك ترقد، الانسان العادي يرقد 8 سوايع، 4 سوايع هذوكم نقولوا هذوكم نتاع الماكلة ونتاع الراحة نتاعو، قداش مازالوا من ساعة؟ 12 ساعة، ال 12 ساعة هذوكم تقرا منهم 8 سوايع في ال lycée، يقعدوا 4 سوايع، الاربع سوايع هذوكم باش تعمل فيهم، باش تقرا دروسك، باش تريفز devoir اتك، باش تعمل هواياتك وتترينا وتشطح وتقرا كتاب وتتثقف هكا و encyclopédie و dictionnaire، هذا من غير ما نحسب الوقت نتاع ال transport، وقت مشيانك من الدار للل lycée ومن ال lycée للدار. العبد حتى اذا كان يحب يكون à jour ما ينجمش، ما عندناش وقت باش نقراو فيه، خلي باش نتفرهد. علاش الضغط هذا الكل؟ كان جينا نقراو اقل سوايع راهو فينا شباب مبدع مش normal. في بلدان كيما فنلندا وغيره اللي عندهم احسن نظام تعليمي في العالم، اكثر حاجة يمكن يقراوها في الدار هي نص ساعة، ما عندهمش الضغط والتكديس تاع المعلومات اللي عندنا احنا لهنا في تونس. مثلا عندهم matière اسمها السعادة، السعادة يا سي ناجي الجلول، هذاك علاه ما عندهمش كان مراهقين ينتحروا. عندك العشية تعمل فيها اللي تحب، نجم تقرا كتاب باش تحسن مستواك في اللغة الفرنسية اللي ما جاب فيها حتى واحد بالكدا في باك عمناو. في المواد نتاعنا عندنا دروس يتعاودوا كل عام، ممكن درس تاع ال but و conséquence و cause، ممكن قاري اقل حاجة 12 عام ملي في المدرسة حتى لل lycée، بخلاف الدروس تاع التاريخ والجغرافيا اللي قاعدين يتعاودوا، الثورة الصناعية، الثورة الفرنسية الى اخره، قاريين يجي 4 مرات. علاش؟ الله اعلم. مش على خاطر نحن ما نشدوش في مخاخنا، على خاطر نحن عمرنا اللي خدينا المعلومة على قاعدة، على خاطركم تقريو فيها بطريقة غلطه، pédagogie غلط. كنا نقراو trimestre devoir ات كي semaine bloquée، واضحين مريقلين، جونا احلى جو. جيت انت بديت تجرب علينا في الفازات نتاعك، هاو مرة نحي semaine bloquée، هاو تو باش نعمل semestre، هاو باش نفسر لكم كيفاش يعملوا في الوزارة، معناها كيبداو قاعدين كيفاش يعملوا، كيفاش يهبطوا القرار نتاعهم، كيفاش يستنبطوا. يجي الوزير هكا يقعد مع المتفقدين كذا، فهمتني ولا قهاوي في فازات، جونا احلى جو. نحن تو باش نصلحوا التعليم، هم المتفقد يقول له نحي ال semaine bloquée، هو بيدو مش فاهم اش معناها semaine bloquée. هاي كلات بعضها، راهم كلام منرفزين، راهم يقرفوا، هاو prof تنرفزوا، هاي نعمل فاز اخرى، يجي متفقد قاعد على اليسار، نعملوا لهم semestre، هاي كلات بعضها، راهم 5 ايام مقرفين في صفاقس. شنو هو معلم؟ اقعدوا مع بعضكم، اعملوا ورقة، اكتبوا شنو تحبوا تعملوا بالضبط، ما تصلحش تصليحه يا استاذ ما تجيش. بالنسبة لل système تاع ال semestre باش نفسر لكم بالضبط شنو صار فيه. زادوا 3 جمعات قرايه وجمعتين عطل، معناها قداش زدت من جمعه قرايه؟ جمعه برك. الجمعة ديك زدنا devoir في كل ماد، معناها احنا باش نعطيو 13 devoir في جمعه برك، théoriquement كي تحسبها تلقاها جمعه برك. عليه نخدموا بال licence sans plan، اصلا برنامج نقراو فيه في اي مادة برنامج طويل ما تنجمش تقريه في semestre. ما تجيش يا فما دراسات تتعمل قبل ما تعمل تصليح، راهو فما حاجات اهم تنجم تصلحهم، انت ليه بحاجات تحسب تمشي للمرحلة الاخرانية تاع التصليح. اول حاجة ال programme تنقص فيه، تنحي منه الكمية الهائلة نتاع الدروس هذيك اللي تتسخط على راس التلميذ كيما ما لاباس. بدل زمن المدرسة، نحي العشيات باش نحن نلقاو وين نقراو العشية، باش وقتها نجم نعدي 3 و4 matière ات principales في جمعه برك. système جديد تاع 5 جمعات ونرتاحوا جمعه ولا شنو، ما فهمتش كيفاش عملوها باش تغمنا، معناها جاينا جمعتين عطله ما حاجتناش بها العطلة، راهو كي باش نعديها الكل نقرا. normalement قبل الجمعة الاولى نتاع العطلة نعدي devoir ات contrôle الاول، قبل الجمعة الثانية نتاع العطلة نعدي devoir ات contrôle الثاني، قبل الجمعة الكبيرة نعدي devoir ات synthèse. فهمت ولا ما فهمتش؟ كان تجي نخدموا انا في بلاصة تتكلم في التلفزة n'importe quoi، ما تقول في حتى شيء، يسالوا فيك تقول لهم قال لهم 3 نوارات، فهمتني، والنواره فاوحه. يا دي مانيش فاوح، مانيش يا دي. وتهد على مدرسه في بالك براحة زيارة فجئيه وعندك شكون بحذاك من اللي يخدموا معاك قاعد يوصل في المعلومات، راه من قبل ما تمشي انت المدرسة ولا ال lycée ولا اللي هو يتنظف ويولي فيه نادي رسم ونادي موسيقى ونادي الصحة ونادي نوادي تعرف الكل يتعمل. الجمعة ديك باش ترتاح باش تلبس فيها 12 متر، لقيت لكم برشا حلول باش نعطيكم منهم زوز ولا ثلاثة. نجيو للجمعة هي فيها 7 ايام، نعملوا هكا نزيدوا نهار سميوه الثربعه السبت، تتصرفوا تسميوه كما تحبوا، وذاك نقراو فيه مريقل والا فما فازة اخرى. شو ريت وقت النوم نحيو نعملوه مازلت صغير ترقد وانت كبير normal كي تموت ترقد. وقت الماكلة نردو physique الواحد تاكل هكا c'est bon ما كليت امبارح. والوقت تاع التواليت نحيو تنجم تشد راحك normal. شنو 8 سوايع في ال lycée؟ فانا دولة صار prof ال maths شوف اكثر من امي، ندخل لل prof ال maths بالله فما عشية prof physique شوف اكثر من بابا، prof يعرف مشاكلنا اكثر من بابا وامي ولا باس. بابا عندي عام ما ريتوش، وحشتك بابا، نحب نقول كان تفرجت في فيديو عندك انترنت كنت وحشتك والله. كي تحب تصلح شوف تلامذة فيش قاعدين يعيشوا، راك انت في بالك والمتفقدين اللي معاك والعباد اللي تخدم معاك الكل على اوراق تعليم في تونس حاجة مش normal، اما في الحقيقة راهو فما حتى شيء منه، فما عباد قاعدة تنتحر كيما صار وغيرها، فما drogue. فما تلامذه تضرب في الاساتذه، فما اساتذة تضرب في التلامذه ولياء. احنا même pas عندنا حق باش نعملوا اي احتجاج ولا اضراب. علاه؟ ما عندناش حتى حد يمثلنا عندك انت. علاه؟ هي حاجة مهلوك. تجي انت تبرمج من الشيرات الكل، bien sûr تزيد هيك. خمم، خذ وقتك انت واللي معاك، اخدم في عقلك. قلنا لكش اصحى، راح تحبوا شكون يبدع. كي جيتوا تحبوا الشباب يقعد في بلاده ما يخرجش في المانيا وغيرها وغيرها، خاطر هي تقدر شكون يقرا واحنا ما تقدروناش خاطر ما نقراو. علاه؟ تحبوناش نهزوا؟ تتكون عندك mentalité نتاع تثقف روحك وتحل كتاب وتقرا وحدك، يبدا عندك الوقت وتتثقف في مواضيع تحبها انت. ونوليو احنا مثلا section scientifique نستغنيو على بعض المواد كيما تاريخ وجغرافيا وغيره. علاش؟ على خاطر في البلدان تحترم روحها نقراوهم على اساس حوار، نقراو على اساس انت تمشي تحل كتاب وحدك، تحل encyclopédie، تقرا من الانترنت، تتثقف. فما تاريخ مزيان برشا خير من الثورة الصناعية والثورة الفرنسية. راهو عندنا طاقات، عندنا عباد تفكر، عندنا عباد مبدعين، عندنا عباد يحبوا يهبطوا لقشه من السماء. علاش تكتوا في المواهب نتاعهم ولا باس؟